السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا منقذي سبايا داعش ويا البارت 15. حرب عينه ما رجفت خوف ولا حس بذرة خوف، بس كانت عيونه تحاوطنا وجنه بأمان. الجنطة اللي بيها الشغلات اللي نحتاجها، وأشوف هاجر نايمة بالطول على القبر بتها وتحجي وياها. دقت على القاع 3 مرات وصاحت وهي تبكي وتغص بدمعتها: أمانة هنا خليت بنتي يا رب. رفعت راسها للسماء وبكت، وطلعنا بخفية بطرق ثيابنا. صوت رمي الله يهلكهم، ما كانوا يتعبون أبد، كل واحد بينا عنده سلاح وسكاكين حسب تجهيز حرب. بكل خطوة كنا نذكر الله وندعي عيوننا بالقاع للسماء وللجوانب، لأن حرفيا التعب تعبنا تعب بكل معنى الكلمة. كان حرب صوت ما أريد نفس، ما أريد حسه هنا أكو طين راح تسبحون بالطين بحيث جسمكم كله يتغطى، واضح صار مثل الحفرة بيها ماي بس طين، ومن الجوانب اكو قصب وعشب. فعلا واحنا نمشي كل حركة قدم من عندنا جانب كانت مدروسة، كل نفس نتنفسه نتحسب له 1000 حساب. وصلنا المكان بطين، طمسنا نفسنا وبقينا نمشي بداخل الماي. كان الماي والطين ثلج، قمت انتفض، ولازم من نمشي اي حركة للماي ما تصير، لازم هدوء وصوت النفس ما يطلع. الرجفة دقت بقلبي وشفايفي بدت ترجف، قمت اطق سن بسن وطامسين بالماي والطين لحد راسنا، وحتى راسنا ووجهنا بللناه. وحرب كل شوية يشك بشي ويتحسس المكان ويأشر، هنا امشوا وهنا اوقفوا وهنا رفعوا ايدكم، هنا لا تتحركون، وهنا دنقوا، وهنا واحنا بأمرته نمشي. كان متوتر وعيونه تبن مخوزرة بالظلمة من كثر خوفنا علينا وتوتره. اللي لاحظته انه دارس المكان ومخليه علامات على كل خطوة. تعجبت على ذكائه ونباهته. وصلنا بالمشي بالماي للحافة، ثقل جسمنا من الطين، شلون نعبر تقريبا متر على اليابسة على البركة الطينية اللي احنا بيها. وكانت هاي البركة بيها اطراف ماي وسخ وريحته مجاري. اختنقت وبديت روحي تلوب من البرد ومن الريحة. اختنقت وحرب ما على لسانه غير تحمله، ما ضل شي. دنق حرك شفايفنا، حرك شافنا، انا وهاجر نلهث ونرجف ونتنفس من حلقنا. حكى كلمتين: صبر بابا، هانت والله هانت. دنق جوا، مد ايده وظل يتحسس بالقاع، طلع حبل عريض جره حيل وقال: يلا ابويا بساع صعدي. لزمته ناقع ماي ثقيل، جسمي ثقيل، لزمته حيل، وحرب يهمس بهدوء وقلق: قولي يا الله علي وياك. صاح هو يدفعني: يا حيدر الكرار. صعدت وايدي تزحلق ايده كلها طين. صعدنا مرة ثانية وقلبي ينبض بقوة، ومن اسمعه يقول: يا سند من لا سند له. صعدني وهاجر نفس الحالة، لزمت الحبل وصعدنا، واخر شي بقى هو ساعدنا اثنيناتنا، والهوى يضرب بينا ثلجنا. حسيت ايدي جمدت دم بيها، وكأنه كنا الموصل ما مثل بغداد، جو بغداد، جو الموصل مو نفس جو بغداد، خصوصا نحن مبللين ومي وطين وثلج والطين اكثر. وقفنا وحدة حاضنة الثانية وروحنا تلوب، وهاجر لزمتها بطنها وقامت تتقيأ، طلعت روحها قعدت بالقاع، وقمت ابكي وعيوني على حرب تحكي التعب اللي بيه، وهو يهز راسه وعيونه كلها خوف علينا. بألف يا الله قمنا نمشي، وهاجر تمشي خطوتين وتقعد، نقعد بين الدارين، بين الاشجار وبين البيوت المكسرة. طبينا دربونا ووقفنا بين بيتين، وقفنا وحرب كان شاد حزام على خصره، هو صاك يصك على سنونه. خرب لا اله الا الله، شلون هيك؟ ربي دخيلك وين راحن؟ اشبيك نسيت الجنسية؟ استغفر الله ربي، يا جنسية؟ هويتي مال الدوام وشريط امني مهم لازم اوصله لهم، تعبي كله جمعته بي، استغفرك ربي. حرب تولي نطلع حجة وانت عسكري، اكيد معلوماتهم يمك. صفن شوية ومحترق اعصابه، ظل يفشر ويسب ويروح ويرجع. اخر شي وقف وقال: يلا امشوا بهاي السواد وين القاهن يا باوعلي. اختض من البرد. هاجر تمشي ينحول وتعب. نحول وتعب. حرب تحملي ريمه، هاجر تحملي، هسه هم هسه نوصل ترتاحون وكل شي يكون بخير. يلا ابويا روح لكم فدوه. ريان ماشي ان شاء الله. مشينا واحنا نقرا ادعية وقران وذكر الله، ما عرفناه ابد. مشينا هواي، ما اعرف ايش قد، بس كانت مسافة كلش هواي بين حطام البيوت وبين الغرائب السود وبين اعلام الدواعش المرفوعة. فجاة واحنا نمشي صار رمي بقوة قريب علينا كلش، بحيث الجو اشتغل وصار صوت غارات وصوت صياح من بعيد. كانوا اكو رمي بس هسه اقوى بهاي وكلش قريب. ما حسينا غير حرب لازم ايدينا ويركض بينا واحنا وراه نركض برعب وبكي. رشاشات وهاونات، اعلام سود وكتابات مكتوبة الدولة الاسلامية في العراق والشام، ورمي مو طبيعي، مطر صار من كل مكان بعيد عنا. فجأة ما حسينا غير اهتزت القاع بينا. ركضنا، لزم ايدنا حرب ويصيح دنقوا، وانا اصيحا حرب دير بالك خاف الغام، وهو يصيح يا زهراء لبيك يا زهراء. وهناك الطق مفخخة اهتزت القاع بينا، اندفعنا بس سحبنا حرب وظل يركض بينا بين الدرابين. قشعر بدني بكل كلمة يقولها، اهتز بينا القاع، شمرني على هاجر، هاجر لزمي ريام، دفعنا بدربونة وسحب أقسام، أشر الهاجر وهي حضنتني وغطت عيني. ما حسينا غير صار رمي قوي وهاجر تحكي واسمعها علي وياك حرب، الله يحميك الله يحميك الله يحميك. لزمتني وتعصر بي وانا ارجف وعيوني تجري بسرعة. اجى صوته وهاجر ذبت نفس، الحمد لله يلا كتل ابن القندرة، احزام ناسف مو؟ اي رميت عليه قبل لا يجي. هسه هاجر لزمي ريام ولزموني ايدك ما تعوف ريام. هاجر الدواعش قريبين علينا، الجنطة وين بيها كل شي، خلي يضيع كل شي الا هاي الجنطة. هاجر عندك ريام عندك الجنطة؟ لا حبب عوفها راح يهجمون علينا، فدوى ابوس ايدك امشوا قدامي. شافها حبب من بعيد كانت مشلوعة من وراح اجى هذا الفطس واقع اثناء ركضتها. ركض حرب والرمي صار قوي اضعاف اضعاف، اذاني انزرفت، قمت اعيط يا ربي يا ربي. انضربت طلقة قريبة قبالنا اجت بالحائط، انداريت علينا حرب بسرعة، صار حرب بينا لا تكفون امشوا قدامي، هذا الكلب بعده عايش، خرب لا تروح لا تعوفنا. كبرت وقربت علقت ريحته. هاجر هسه راح يرجع اهدي، ترجف وتحكي هسه هسه يرجع. ما نحس غير طقة قوية شمرتنا بالقاع والشظايا طشرت بمسامير ورذاذ وقزاز. ما حسيت بشي غير بس قمت لان ضربتني خفيفة، بس رجلي ثقيلة ما تشوف بس شي ظلمة وبس صوت الحرق والنار، دخان ونار وحرارة حركت جسمي احسها ما تخليني. صرخت حرب هاجر حرب وينكم عافية وينكم. ما كان اكو جواب، حسيت شي معلق برجلي، مديت ايدي واشوف رجلي مشقوقة والكرشة مالت رجلي مفتوحة كلها ومعلقة. حسيت العظم طلع، تملخت من الوجع، قمت اشيل روحي ما اقدر، اكحن وابكي ودخان ريحة. اندب ابو الحسنين نفس ما كان يسوي حرب، يا رب بجاه اسمك ساعدنا، بجاه نبينا محمد ساعدنا، دخيلك يا ابو الحسن، دخيلك حيدر الكباب ساعدنا. كل حرف مني كانت تتعب شهقة وقحة وألم ونغزة بالقلب، بحيث بقوة بكيت بقوة وخشمي وحلقي يصب دم. هاجر لا تعوفيني، اجاني صوتها بوجع، ها انا هنا ريام، اخ راسي ريام دانسف وين انتي؟ هاجر ما اشوف ساعديني ريام، مشقوق راسي ورجلي ما بيها احركها، ما بيها ابوس ايدك وانتي وين انتي؟ ذبي حجارة، اخ راح اموت، دا احس ان بلحمي يبدي بيدي. هاجر خرب وين؟ جاوبتني تعب وألم وهي تصرخ حرب هاجر راح اموت راسي ما اقدر اسمع. وشمرت حجارة علي وسحلت روحي وشفتها ردت روحي، باوعت لها قوة وكنا سوا حرب عزة حرب، نسينا جروحنا ونسينا وجعنا، وقمنا واحنا والدم شلال من عندنا، من راسنا ننزف وقلب ما نقدر نوقف، شلنا روحنا شيل باسم حرب. حرب لك وينك؟ حرب لك ريام، حرب بس لا ايش حرب ما يعوفنا. قمنا ايدنا بيدها، دنقت نزعت حجابها ولفتها برجلي، وانا نزعت حجابي ولفيته لفيت راسي. لزمت ايدي ورحنا تقدمنا للسيارة المحتركة ونار لهيب يطلع منها. هاي شنو؟ تعاي شنو؟ دفتر حرب، هذا دفتر حرب، ربي اخذنا سوا، ربي لا تاخذ حرب، ربي دخيلك. ليش هاجر هذا دفتره؟ هاجر وقعت لي وبهت. هاجر اخذي روحي قبلي، ما ظل عندنا بس حرب، متنا من وجعنا، انمردت روحنا، بقينا نسحل روحنا وندور ما لقينا غير. هاجر تعالي تعالي. هاجر قمت ارجف بقوتي، قعدت بالقاع وايدي على وجهي وارجف وباوع على القدامي، صرخت بعلي صوتي واضرب على راسي. هاجر حرب حرب احترق. هاجر حرب هذا حرب. هاجر هاجر حرب حرب. قطعت روحي، قمت اشيل روحي واسحلها بالقاع، اخذت تراب وذبن على راسي وادق على راسي وجهي واصرخ حرب حرب. هاجر دخلت بنص النار وسحبته، جثة محترقة مفحمة، بقينا باهت وجوهنا ودموعنا امتزجت بالدخان واللهيب وريحة الحرب، وبيها بس صوت هاجر وهي تصرخ وترجع لورا. حرب لا، ابو سيدك لا، يا ربي ما بينا نتحمل. قمت ادقن على وجهي، منظر مرعب بكل معنى الكلمة، بس هيكل انسان ومحترق ومفحم وريحته نفس ريحة اللحم من يحترق. اباوع الهاجر تباوع وصافنة، وجهها كله دم وراسه ينزف، هاي رجله. باوعت المكان اللي تباوع بيه، اهتز جسمي، ما حسيت غير استفرغت ببطني انمردت. اباوع برجلي بضوء النار، العظم طالع ونص لحمها ماكو. اباوع الهاجر اللي وجهها مرعب من الدم وشعرها من الدخان، وقدامنا جثة حرب محترقة وصايرة فحم، ما بيها روح، بس جسمه ولحمه مطشر ورجليه المحترقة. اتذكرت وجهه، ضحكته وخوفه وعيونه الصفر، قمت ابكي بسكوت، بس دمعي جمر على خدي. فرفحنا قلبنا ووقفت، خلاص بعد ما بيها مجال. هاجر انا اتذكرت يقول انا وطقطقت طقيتها بوجهه متت، كان يقول انا لك حرب ليش عفتنا؟ مو كنت ضامنه بصدرك؟ ليش ما حميت نفسك؟ احكي وابكي حتى دموعي خلصت، ما بقت حتى ملامحك. اجت هاجر وقعدت بصفي، انا مادة رجلي وعيوني على حرب، وهي تمدد على رجلي الثانية وعينها على حرب، اثنيننا نبكي بألم. كتابه وجنطته بحضن هاجر. هاجر تبكي وتحكي وصوتها رايح رايح، كلمة تطلع وكلمة لا، لا تظل مخنوقة بصدرها. أيام ما اطلع من الموصل اذا ما اشق ابطونهم، لو على حساب موتي، لو اموتن او لو يغتصبوني 1000 مرة هم اذبحهم واشرب من دمهم النقس، ادوس راسهم لو على جثتي. تناشغ بالنفس وترجع تكمل. بيدي بيدي وحقك علي حرب، مو كان يقول وعلي انا هسه اقلك وعلي ما اطلع اذا ما اخذ حق اختي وبنتي وحرب، اذا ما انتقم منهم شقد ما اقدر. قلتوا كل شي بيا، ما خلوني عزيز وما خلوني سند وما خلوني بنية، قتلوا فرحتي، قتلوا فرحتي وقتلوا همي، قتلوني همه وذبحوني وانا بعدني عايشة. اما المن انا المن اعيش بعد؟ ريام لك ريام، حرب مات، حرب قدامنا بس جثة، حرب بالطول الحلو الحمانا وحرسنا واحنا عيوننا تغفى، حرب اللي ينطينا الكلمة قبل لا ياكل، قبل لا اللقمة قبل لا ياكلها. ولك حرب زحمة تموت، حرب زحمة تموت، وينك اقعد يلا حرب ليش عفتنا؟ منو إنا بعد عاب علينا نعيش وانت جاي تحترق. تحكي وتصرخ وتجرب شعرها وتبكي سوا ولازمتها. وما نطلع هاجر وعلي، ما نطلع اذا ما نبرد قلبنا حتى لو بقطرة، ما نطلع نعوف جثة هنا. لج بيا حسرة، اريد اصرخ، اريد اوصلها لسابع سمة. لزمت دفتره وحضنته وحضنت هاجر. احبكم اكثر من روحي، اتمنى هسه يخصفونا ونروح ويا حرب. حرب عافنا احنا وحدنا، حرب منو عدنا يطلع عنا كله يطلعنا بسببي. 1000 مرة يتوسل بي وانا ما اقبل، 1000 فرصة صارت وانا ما اقبل، ريته انقص لساني. اريد اموت ريام، اريد اموت. تضرب على راسي بقوة وتنحب ريحة الدخان، ريحة حرق حرب، ريحة النار، ريحة الكبريت، رواح مستحيل انساها، لو تمر علي سنين طول عمري ما انساها ولا تروح من بالي. لفيت رجلي ودموعي حرقت وجهي، مسحتها ومسحت وجه هاجر اللي ما شالت عينها ما رفعتها عن الجثة. قومي هاجر يلا قومي. كومي ندفن اخونا. باوعتلي وزادت بجي، رفعت راسها وعينها مليانة دموع، جاوبتني بصوت مبحوح وصوت ناصي وحجت: يعني صدك راح؟ ما راح لو باقي بقلوبنا، يلا كومي. كومتها وخلاص منتهية روحها مفرفحة، مشينا خطوتين وكل شوية نلتفت عليه لهناك، ما نحس غير الدواعش حاوطونا من كل جانب، انبطحوا صار بيهم: ديروا بالكم خاف حزام ناسف. صرخت انا مفخخة: افجركم ابتعدوا منا. رمى بالجوا ما هز شعره من عندنا: افجركم وخروا منا. رجع رمى وضحك: نحن نذهب لجنات النعيم وانتم في قاع الجحيم، ارفعي يدك وسلمي نفسك، قلت لك افجرك انت وربعك. تقدم علي والقلب مغسول دماغه: هي تعاي تعاي خلي انعل والديك، تعاي تهدد، شفتك حلوة قلت اتونس عليك. وخر عيني وخر عني ابن النعال ابن الزنا ابن الحرام، وخره وخر. هاجر دفعته وهجموا جماعته علينا، لزمونا من شعرنا ورجلينا: غلطن دفعا بنت الكلب اذا ما شربت من دمشن. اخر هو انت تفو على لحيتك الكلب تف عليك، هدني وخر. عضيته ودفرني بظهري وبرجله، دفعته وجرني من شعري وشمرني على واحد وظل لازمني، وهاجر ركضت تريد تشرد، ركضوا عليها واحد وراء اللخ، جرها من شعرها شبعها كتل راجديات وهي راسها ينزف، وقلت خلاص هاجر ماتت بيدي. قمت ادفر واصرخ، عضيته من ايده وركضت، نسيت رجلي، سحبته من جنطته واجا واحد جرني من شعري وضربني راجدي ورماه بالجو. قمت اصرخ واغلط وافشر، فقدت الكل: كلك كلب كدرون على النسوان، حمير كلاب اولاد الزنا. هي طولت لسانك اليوم اشق حلقك، والله لو لزمتها تطلع عار، تمد ايدك على النسوان. عاد شلون احب هيك النسوان تخبل عليهن، ما تشوفن عايفتشن. تعالن سدوا ايدينا. كانوا 7 او 8 يضحكون علينا شلون قويات، وكان السبب ما كتلونا يتونسون بينا لان حلوات ببالهم، تجارة بنية وبت اجسادنا ما تضحك. وهو هذا الشيشاني وهذا اللي بصفه عراقي خرب ضحك، يقول له تقول عليك والله حلو، ودق، وذاك يضحك فرحان وهو يباولي ويغمز. تلفت علينا كان يهجم ورقع راسي بالحائط بكل قوته، اغمى علي، ما حسيت بعد بشي.